Tonight we dine in hell! تم تأسيس group مايكوف بين، ويتكون من جاي فاير، ثاندر، ماكيافيلي، مستر ترايدر، لاند ماين، زينون، انون، في اي بي اي كيو، كوبرا، في بين، ديزاستر، مليون، ريجكتد، مستر نو نيم. ألف كلماتي حتى أختم بها الراب. 1 2 3 everybody gotta clap. تحت group كامل فنانين موهوبين، وياي ايد وحدة للمعارك متحضرين. يموتوني يمسخوني حتى لو عايش يدفنوني، المهم جماعتي ما اتخلى عنهم، ما ضاع ابد تعبي همي سهري شغلي كله بيهم. اما ذول الاساطير اللي اعتمد عليهم، صوتي ينفعل مثل لهب وسط النار. المايك بيدي احترق صار كتلة من شرار، الغضب اللي بيه ولد انفجار. اغني راب بدل مثل نبرة صوتي استعد المشتهين بهذا الفن، خلي يجرب يقلدني جرب حاول تقلدني، صوتك حيطبق صدقني من اغني راب مثل احشائي تركني الحماس الانسجام اللحن حتى يتنفسني مايكروفين. نفس الغلاف توقع الاتفاق، ثبت على الاوراق وكنا صيح صوت واحد. يا النفاق You know Michael from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, the hell is coming, hey. Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, hey, hell is coming, hey. سكوت يعني وراها اعصار، كل قنبلة موقوتة اكيد وراها انفجار. رفعت القلم بديت اكتب كلماتي، كل اعدائي يتمنون يشوفون يوم اعتزال. ساحة خضراء ما بيها اي مستوى، كل واحد وقف ضد بتسار يتشوى. لو قلبك من حديد بناري راح ينصهر، لو قوتك مثل جبل بصوتي راح ينفطر. ارهابية مجرمين يصير لكم جميعا نجوم اللاند ما يرجع مرة ثانية يغني مثل ما زرعت الخوف في قلوب الحاقدين. اليوم انا قلوبي نفحص كل المنضغطين، راجعين نعلن الحصار على هاي الساحة بعد ما اخذنا هذه الاستراحة. نسول group الشيطاني مايكو بين. You know Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, the hell is coming, hey. Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, hey, hell is coming, hey. Let the fire, let the mic, let desire, don't dream about the win, you will die from a gun, die, die, you will die, don't approach, just to fly from the high, nor the pain, my caffeine, hard than me, Iraqi rap team coming, kill the sheep. اسمعني من اغني ويا جروبي ما اثني، حروفي بركانية نارية تطلع كلها من دمي، لا تحاول مرة تغني عمرك ما توصل انت فيني، اساليبي هجومية حربية اعدائية نارية من اصوات عراقية تسمعها من نفس الاذية، ليلة رعب حزينة كونت هذا الخيرية الاشرامية الحربية، صدقني اليوم فوق التمينية، يلا نفتح الساحة نقتلك يا ابن نباحة، كفركم مبتعدين متفرقين احنا group الذباحة، اسمع مني هالمقولة لا تحاول تتحدى الاسطورة، تندم على نفسك تتحول ضحية مجهولة. This is Mike of the Pain, hard name of the game, if you wanna play you will kill in the shame, at all the time you will turn to the cry, don't come again here when we fly. You know Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, the hell is coming, hey. Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, hey, hell is coming, hey. تعال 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 اسمع زين، مايك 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 كوبين، عناصر وحشية احنا ولا تقول من وين، رابرية من العراق انا وعلى مر السنين، هدفنا الحقيقي ورا راب العراق، ما نريد بالراب بعد اي دجل وين فوق، ايد وحدة خارج واحد كل نغني غصبا عن حاقد، اني ثندر بالراب صوتي مخيف، اسلوبي اجرامي وكلش عنيف، اساسي بالراب هو group الديزي بلاي، نحتل الساحة مثل شربة الواي، كوبين هو group الجديد، واللي عرباني حساباته خليه يعيد، هذه جديد مسيرتنا الفنية، صوتنا مسموع مثل مقولة النبية. You know Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, the hell is coming, hey. Michael Payne from this day, the black way, never ever say we not play, so turn away, hey, hell is coming, hey. عالم الاجرام هذا القدر المكتوب، ملوك احنا بهاي الساحه ومن الراب احنا مندوب، معروف عنا اللي يتحدانا نمشي بالمقلوب، من اسلوبنا ينفجر، من الحنا ينسحر، انجازاتنا. يشهد لنا، ما حد قدر يوصل لنا، واللي حاول يتحدانا يعيش العمر خايف منا. Mic of Pain يعني ملوك هذا الجيل، Mic of Pain يعني الطريق الطويل، وهذا المايك اللي ايدينا يبقى اسمه دوم خالد. معروفين بين الكل، صوت قلوبنا بقلم واحد، بالتنظيم قلوبنا الاول يبقى اسمه فوق صاعد. تلاقينا وغنينا جبل من نجاح، احنا بينا سمعنا حكي وايد يحكي ويانا ويحكي علينا، يجري فن الراب بدنا وما حد فيهم وصل حتى كل ساعة تخاف منا. group كامل موهوبين، ذوق الناس يشهد لنا، ايدي بايد نرفع علمنا. You know Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. Hey, hell is coming, hey. مرات اكثر من سنتين اسمع الراب العراق، كل اسمع بدون اداء يسرى دمهم النفاق. حبيت هذا المجال وانضميت بدون سؤال، سمعت اليوم عن مجموعة نزلتهم مثل زلزال. انضميت للمجموعة وخلي احكي لك شوية عنها، مجموعة رابريه اصواتهم ذهبية تحتوي السعادة، وهذا اليوم للثورة الحديديه، حديديه نارية بالساحة نزلاتهم قويه. لا تحاول ابدا انك يوم تتدخل في القضيه، بالنهاية راح تفشل وتكون انت ضحيه. اعلامنا عراقيه، صفحتنا اجراميه، شعاراتنا عراقيه، بصمتنا ملكيه. اذا دخلت التحدي اكيد ارفع رايه، راح تكون جبهة بها عدد كثيرة من الضحايا. ادافع على ولد جروبي وهذه اهم المزايا، غني بكل احساسي واترك كل شيء صراني وراي. اسمعني زين، ركز، انتبه نبرة صوتي، افهم معنى قوتي واتعلم من هدوء وصمودي. انا وانا موجود الجميل، تحاول تستفزني حطك ببالي ومن حياتك اسحبك الحلم. You know Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. Hey, hell is coming, hey. الهجوم الراب كله ينتظر، راح نبدي بالمشوار ونشوفك العين الحمراء. طريق الراب طويل بس احنا راح نختصره، تعريف صغير عن جروبي جبل الجبار. جرب تصعد هذا الجبل راح توقع بالنار، بالمختصر Mic of Pain احنا الاعصار. اختفيت ولا بقيت، جروبي يبقى هو الاصل، احتك شوية بينا وراح تسمع انواع القتل. كمل المهمة على اساس البقاء، ما يهمني ولا يهز، جروبي كلها اقوياء. براب احنا وحوش والاجرام لعبتنا، نسيطر على ساحة الراب هي خطتنا. شكلك مواهبنا بعد ما شايف شيء، حلم الراب العراقي على ايدنا راح ينتهي. كل الناس منتظرين نهايتهم دلوين، نهاية مقطع مرفوض في You know Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. Hey, hell is coming, hey. بين الشخصية الجماعية، يعني إذا ترى راح تكون أشعة أفقية، أشعة حقيقية إجرامية إرهابية MIC. كل سمعوا راح تشوفوا كل عين، اتشهرت وارتفعت على الساحة العراقية، ما كبرت على حد والكل تعرف أطباعي. طنشت وايد ناس العقليتهم طفولية، تحقرت بالخناس سبب سرعة إقلاعي. بنيت نفسي بنفسي وما احتاجت مساعدة، صمدت بالراب وظلت مكانتي رايدة. هلا الوقت احقق مقامته فوق ساعده، لما ابعد عن الساحة لا تحسبني ساكت، تقدر تكون مؤسس group وتحسبني القائد. طبعي هذا بالساحة بس توصلني الاخبار، يعني لا تحسبني ما اتابع ولا ادب اللي صار. خلي يصير اللي يصير ولا راح يهمني، يكتب كل تمام مسموع اسمي فني. خلص كلامي وكان معلومات عني موجود احفظها على ذنب وردتها مثل القصيدة. You know Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. Hey, hell is coming, hey. Pain ليلة حمراء على كل من فكر يتحدانا. Mic of Pain يعني الحلم اللي تعيشه حتى تغني ويانا. Mic of Pain يعني السور الحصين، اللي يفكر يعادينا راح نوقعه بالكمين. احنا جبال ما حد يقدر يوصل مستوانا، واللي جرب يصعد جبل لازم ما يسبقه اوانا. مضغوطين متخطين مسطورين، ايش بيكم ترجفون تسمعون اسم جروبي بلحظة واحدة تنطفون. وصفة على السلم اللي يحجون بظهر الواحد، بس هو هذا الوقت صار اللوقي فوق صاعد. لازم يجي ذاك اليوم راح نتلاقى ويا فلان، بالحقيقة او بالمايك، المهم شوط الهون. اجى دورنا حتى نربي هذا الجيل الجديد، اسمه جروبي لمعة سيف راح اطشها على الحديد. اخر كلمة راح اختمها براس العدو بالتحديد. You know Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day, the black way, never ever say we not play, so gonna wait. Hey, hell is coming, hey. غني راب اسباب، اسباب كثير ومن ضمنها العذاب، عذاب اللي بقلبي ما اقدر. Mic of Pain from this day. The black way, never ever say we not play, so don't away. The hell is coming, hey. Mic of Pain from this day. The black way, never ever say we not play, so don't away. Hey, hell is coming, hey. راح تبقى كل عين، هذا ال group، لا تحاول ابدا تستحيل. مجرد ما نلتمس ما تسوي اعذار، ايد واحدة راح نبقى ننتقم من الدمار. احنا المي، احنا نار، احنا هذا الضوء. جمعتنا هاي راح نطير، احنا منبع القوة. نثبت وجودنا بالساحة ونضحك، احنا مبدعين. راح تتدمر من تتقرب منا ولا تصير عنيد. صار شهور قليلة بس صوتي مسموع. حبيت فن الراب ودخلت بصلب الموضوع، ما اتراجع عنه بيوم، مشواري راح اتفن. احط صوت المايك اني وكلماتي راح تجنن. اني بهذا الفن ثاني ثاني راح اطور، راح ادوسك من تتقرب، ولا تحاول تتهور. حانت ساعة الصفر، وقت الحساب راح يبني، وقت التصفية، حضر نفسك للعذاب. You know Mic of Pain from this day. The black way, never ever say we not play, so don't away. The hell is coming, hey.